سلام يوتيوب، مرحبا بكم في سامية Création Academy niveau 5، ورانا toujours في التمرين تاع المستوى الخامس اللي هو une chemise بطريقة احترافيه. donc اللي ما شافش les deux premières parties، نخلي لكم الروابط لتحت la vidéo. درنا ال patron بكل تفاصيل ودرنا الفصاله وجدنا كامل les pièces، ودوك نبداو ان شاء الله le montage. الحاجة الاولى اللي نديروها هي نبلعوا les pinces devant. pour ça نشدو un milieu devant à la fois ونروحو ندوروه envers face à nous، ونجيب هذاك le repère اللي رانا دايرينه. لسانكم غير هنا الخيط، اذا تخافوا يزولكم ديروا عقدات، parce que انا زال شحال مرة. donc من بعد واش ندير؟ ندير كيما هاك et je vais pincer. نجيب هاد ال repère الاول مع هاد ال repère، hop، نديرها هكا. هنا عرفت la fin تاع la pince، ندير épingle، وهنا ال début تاع la pince c'est وين عندي الخيط، وندير épingle. لما تبقى automatiquement يجي وحده. ندير la même chose مع la deuxième pince، ونروح ندير une couture من هاد ال repère حتى ال repère الزوج. ندير point d'arrêt ونتمشى، نتخيل خط مائل يربطني بهاد النقطة. تخافوا الخياطة تنتحل تقدروا ديروا point d'arrêt، sinon تعقدوا كيما وريتكم في الفيديو تاع le top avec manche à volant. دروك ال repère هذا نقلعوه، ما نحتاجوش، نقلع les épingles. وهي دي la première pince ندارت. قبل ما نفوت ال repassage نروح ندير الخياطة تاع هذه la patte تاع ال boutonnage اللي راني لاويتها. و pour ça bien sûr خصني ندورها على l'envers باش نشوف راني رايحة، ورايحه ندير une couture à 2 ملم من l'extrémité. هنا تمشاو غير بالعقل. هنا normalement du moment وراكم محدين غاية ما تحتاجوا لا épingle لا والو. نروح نتمشى غير بالعقل وندير une surpiqûre. عندي هنا un guide خط احمر هو دوك يعاوني toujours نخلي هاد l'extrémité تاع هنا مع الخط الاحمر. نتوما شوفوا ال repère تاعكم، راني déjà درنا فيديو على les repères في الخياطة، les bords de la couture. ندير لكم الرابط اسفل la vidéo اللي ماشي داخل معنا في la formation، حيت راكم في les niveaux 5 c'est que درتو هاد الخدمة كامل. نتمشى غير بالعقل. هنا دي وقتكم vraiment، دي وقتكم، تمشاو غير بشوية وخليو عينيكم toujours مع le repère. نبقاو toujours في ال milieu devant ونشد le côté gauche. bien sûr il faut repasser. راني حددت la pince، راني رايحة نحط الجيب، والجيب كيما رانا محدينو normalement يجينا ساهل للتركاب. غادي je vais positionner. ندير عندنا غير جيب واحد، ما يهمناش l'alignement. انا هنا شوفوا واش راني je fais attention، je fais attention غير الخطوط يجيوني نيشان مع هنا، ياك رانا حابين نديرو un travail professionnel. ونروح نثبتو ب les épingles si ما نبوجيش le maximum. نروح نثبتو كامل غاية ب les épingles. نروح نلصقها ب des surpiqûres غير من الفوق. alors هنا la précision la précision la précision. donc نبدا، شوفوا ال trajet اللي راني رايحة نديه. غادي نبدا منا ندير point d'arrêt، نتمشى هاك، كي نجي هنا قبل ما نوصل l'extrémité تاع هاد اللي وين راني طويتها ندور نتمشى شوية ونعاود نروح هكا مثلث ونعاود نهود l'autre poche. دوك تشوفوا معايا غير بالعقل بالعقل. هنا اللي وين خصكم تعسوا رواحكم c'est هادي هنا، خص ما تبانش. s'il faut تقصوا هكذا l'extrémité كيما هكا باش كي تدخلوها حتى حاجة ما تبان. هنا غير ضيعوا الوقت خاطركم، من بعد كي توليو تشوفوا بلي résultat professionnel ça vaut le coup. تنساوش point d'arrêt. نخلي ال bras enfoncé، ندور، نحس هنا. Voilà, c'est bon. نخلي ال bras enfoncé ودوك نروح en biais. هكا راكم تشوفوا خير، ونعاود نوصل لهادي le point de départ. هنا نقلع l'épingle، c'est bon، عندي 200. Une fois نعاود نوصل point de départ، نخلي البرا داخله ونعاود je reprends le trajet تاعي هنا normal. De cette façon رايحين نمتنو vraiment الخياطة هنا، c'est-à-dire même نحطو يدينا وكلشي، حتى حاجة ما تبوجي. كي نقرب نمشي غير بال pédale. هنا تاني je fais هكا ونكمل. À chaque fois نوصل قنت ندخل البرا عاد ندور، وكي نجي هنا في هذا الطرف هذا ندير exactement la même chose كيما درت هنا. نروحو دروك لل dos ونجيب le dos endroit face à moi اللي وين راه كاين هذا le pli، ونجيب جهة وحده من هادو، ياك رانا عندنا زوج، هادي endroit contre endroit. شوفوا هذا ال repère triangle نحطه مع triangle هنا ونجيبها endroit contre endroit ون épingler. نحط هذا ال triangle تاع التحت هنا مع هاد ال triangle هنا الفوق ونحط épingle. من بعد لهاد الدرجة نقدر نحي l'épingle تاع التحت اللي راه شاد لي ال pli ونحطه هنا à côté. Voilà, logiquement غادي يجيونا قد قد منا هنا. نبدا quand même نحط l'extrémité مع l'extrémité، ومن بعد نجيب هاد الجهة اللي بقات لي، هذا l'endroit تاعها راه en face ليا. شوفوا هاد الخط يجي هنا، نجيبها هكا et hop ونحطها من الفوق. واش معناتها؟ لازم هاد ال milieu تاع ال dos يجي محبوس ما بين هاد القطعتين. ونعاود نجيب هذاك ال triangle تاع هذيك تاع التحت مع ال triangle تاع الفوق، وهادو les mêmes épingles اللي درتهم باش لصقت هادوك زوج قرايد نعاود نقلعهم باش نلصق 3 morceaux. هنا عسوا راسانكم، لازم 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 هاد الثلاث قشرات يكونوا مع بعض متساويين مليح مليح. ونروح الماشينه وندير خياطة من ال bord منا 1 سنتيمتر، نقلع منا ندير point d'arrêt، اكدوا لي على les points d'arrêt، نتمشى هنا 1 سنتيمتر ونعاود كي نوصل هنا عاود point d'arrêt. من بعد نحل كيما هكذا الخياطة، راهم ثلاثة تاع القشرات، نحل زوج من جهة وحده من جهة غير باش نحل الغاية مليح مليح الخياطة. Je repasse. من بعد نطلع هنا هكذا، نطلع مليح مليح ونحل هكذا الخياطة و je repasse. نعاود ندور، شفتوا باش نتحصلوا هاد الجهة l'endroit يجي كيما هكذا، ونعاود منها ثاني نطلع هكذا و je repasse. لازم هادو هنا يجيونا قد قد من جهة الكتاف. ودوك واش ندير؟ نروح الماشينه ونديرو surpiqûre منا الفوق، نطلعوا للفوق لهنا خياطة surpiqûre 1 2 ملم ولا من l'extrémité هنا point d'arrêt منا حتى لهنا. شوفوا le rendu اللي تحصلت عليه، la surpiqûre اللي تحصلت عليها هنا، la finition راكم فهمتوها، c'est الاساس تاع la chemise. اذا كنتو تخيطوا par exemple الخيط تقطع لكم ولا الخيط كمل ولا peu importe ولا الابره طرطقت ولا peu importe، eh ben خاصكم تعاود تنحيو الخياطة، enfin je veux dire تعاودوا la surpiqûre من دابا وجديد. ما لازمش يكون هنا point d'arrêt في الوسط. La surpiqûre هادي زواق، c'est une décoration، donc ديروا حاجة شابه، il faut de la patience, ça vaut le coup. قالنا maintenant نخيطوا les épaules. لازم نلصقوا les épaules زوج تاع le dos مع واحد تاع devant. Donc حنا نجيبو le dos، الحاجة الاولى هذا بالقطعتين تاعو نحطوهم endroit face à nous، ونجيب القطعة الاولى تاع ال devant ونحط. Endroit contre endroit من جهة الكتف، بصح ما رانيش رايحة نخيط مع بعض الثلاثه. غادي نشد القشرة التحتانيه وغادي نلصق غير هاد القشرة الفوقانيه من جهة الكتف. هنا ندير les épingles، من بعد نروح للماشينه وندير خياطة 1 centimètre، point d'arrêt منا، point d'arrêt منا، point d'arrêt منا، point d'arrêt منا، ونحدد normal comme si كيما من دارين نخيطو les épaules. Une fois خيطت هنا، ها qu'est-ce que ça donne. خيطت les marges de couture، دمرتهم، حليتهم في الاول، حددت، من بعد دمرتهم مع بعض يشوفوا le devant. Le dos هذا راه endroit، راه l'envers، الظهر تاعو راه en face ليا. هادي راني رايحة نخيط دروك هادي مع هاد les deux marges مع بعض exactement في الخياطة اللي خيطناها الاولى. Donc واش لازم؟ هادي نجمعها نلصقها مع هادي. L'endroit تاع هاد الجهة خاص يجيني منا من جهة الامام. كيفاش ندير؟ هادي مع هادي، بصح انا خاصني l'endroit يجي مع هادي. Donc hop، نديرو هكذا هنا، غير تشدوا بلاصة غير وحده، لصقوا épingle باش ما تهرب لكمش. ومن بعد هنا غير ما تخموش كيفاش هنا تجي هكذا معوجة كامل، غير ما تخموش. دوك كي نخيطو نعاود نقلبو كلشي. ودوك واش نروحو نديرو؟ تروحوا تحطوا هذا من جهة الخياطة الاولى اللي درتوها، وتروحوا تتبعوا على الخياطة، ديروا point d'arrêt، تروحوا تتبعوا على الخياطة الاولى باش تشدوا هذه القطعة الثالثة. Une fois كملنا الخياطة، دوك ندخل عاود لداخل هكذا. En fait رانا نخيطوا لداخل لهنا. شوفوا واش qu'est-ce que ça donne. ما كان حتى خياطة باينة هنا في l'envers، و bien sûr في l'endroit ثاني ما كان حتى خياطة باينة، كاين غير les marges de couture وراهم هنا. نفوتوا لل col. ال col باش نفكركم متكون من جزئين، هذا الجزء العلوي وهذا الجزء السفلي. الجزء العلوي متكون من قطعتين والجزء السفلي متكون من قطعتين. في الجزء السفلي واحد رانا محدين l'extrémité. ودوك نروحو la machine. واش نديرو؟ نديرو خياطة منا، نديرو point d'arrêt. كي نجيو هنا on enfonce، نديرو les coins، les angles، on enfonce l'aiguille، نعاود ندورو 1 سنتيمتر، كلشي 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر، نعاود نهبطو هنا. Donc 1 سنتيمتر، نبدا point d'arrêt، هنا رانا درناها كي درنا l'exercice تاع les coins. كي تشوفوا بلي قربت 1 سنتيمتر، خليو البرا هكذا enfoncée، طلعوا، لا مازال. شوفوا كي دورت مازال بقى لي l'espace هنا، donc عرفت بلي مازال 1 سنتيمتر. دروك ما نروحش بالماشينه نروح غير بال pédale تاع اليد. Voilà هكا، ايوا هنا 1 centimètre parfait. خاصكم ترسموا غاية القنوت. وهنا نفس الشيء نعاود العملية. هذه مليحة، non نزيد شوية. ونكملها point d'arrêt. تاكدوا مليح بلي هاد الجهة السفليه هي اللي ماهيش مخيطه، تبقى محلولة. تاكدوا مليح مليح. ومن بعد une fois vous êtes sûr، نروحو نخليو غير 2 ملم ولا 3 ملم من ال bord، ونقص كامل les marges de couture زيادة. وكي نجي هنا شوفوا الخيط راه هنا، انا نروح نخلي واحد 2 ملم و je dégage les angles كيما هكا هكا بهاد الطريقة، باش من بعد كي ندورو le col كلشي يجينا شباب clean. ومن بعد نروح نقلب، وهنا كي نجي في القنوت بلا pointe تاع المقص، غير بالعقل. عندكم تثقبوا الكتان غير بالعقل. خرجوا les coins بهذه الطريقة. من بعد دوك واش نديرو، نجيبو هكذا ونحط des épingles. علاش مانيش رايحة نخيط، mais نروح قبل je repasse هنا تاني كيف كيف. شوفوا واش ندير باش الخياطة تجيني من الفوق. شوفوا كيفاش ندير هادي، ندير هكا hop كلشي يتسرح. ندير épingle باش من بعد كي نروح نحدد، حتى من بعد نروح نقلع les épingles كي نجي في ال repassage باش نضمن بلي كلشي راه محدد نيشان، et ainsi de suite. ونعاود هاد le coin كيف كيف كيما الاول. من بعد مور اللي حددت مليح مليح مليح، toujours راه عندي هاد الجهة اللي محلولة. واش نروح ندير لي وين درت الخياطة à 2 ملم، هنا ندير point d'arrêt 2 ملم sur piqûre sur piqûre sur piqûre. كي نجي هنا ال coin toujours كيما من داري، دخلوا البرا، طلعوا ال pied presseur وعاود هبطوه وعاود كملوا هنا وعاود هنا، هنا عاود ديروا point d'arrêt. قبل ما نلصقوا ال col في la chemise لازم نلصقوا القطعتين مع بعض. donc راه عندنا déjà هاد القطعة راهي واجدة، فيها deux parties، وهاد deux parties وحده فيها thermocollant وحده ما فيهاش. اللي ما فيهاش thermocollant حطوها en face ليكم. من بعد غادي نجيبو كما درنا بالنسبة le milieu dos، غادي هاد القطعة تاع le col غادي نحبسوها كي ال sandwich، l'effet sandwich sur. غادي ندير هكا voilà. كاين هذا فيه جهة كبيرة وجهه صغيرة، الجهة الصغيرة هي اللي غادي تلصق هنا، والجهة الكبيرة هي اللي غادي تلصق في la chemise. donc نجيب القشرة اللي ما فيهاش thermocollant ونحطها مع بعض، c'est-à-dire هنا يوليو لي ثلاث قشرات. هذا راه لاصق مع ال repère، نزيد نحط repère هنا وندير épingle، نزيد نحط هذا هنا repère هنا ونحط épingle، ونجي هنا نجبد هادو مع هادو زوج ونحط épingle. ومن بعد هادي l'endroit، donc هادي حطيتها endroit contre endroit، هادي نجيبها هكا عاود hop de façon à ce que هذا يجي محبوس لداخل. ونعاود هنا راه عندي ثلاث قشرات ونزيد القشرة الرابعة، toujours repère مع repère. هذاك l'épingle اللي كنت دايراتو نقلعو ونعاود نلصق قشرة، ربع قشرات مع بعض، نعاود هكذا. ومن بعد نكمل نزيد نلصق les épingles. بصح عسو ريسانكم مليح مليح، لازم تفيريفيو à chaque fois بلي راهم ربع قشرات راهم محطوطين مع بعض كامل le même niveau. هنا كيف كيف، ماشي ما خصش هكا تحطوا هكا épingle بهذه الطريقة، خص يكونوا كامل مجموعين في سطر واحد، voilà comme si يبان غير كتان واحد. هنا بقاتنا هاد الجهة، هنا normalement نديرو un autre repère، نسيت mais معليش. نجيب عاد القشرة الرابعة نعاود نلصقها. كيفاش نعرف بلي خصني يجيوني كيف كيف؟ هذا خاص هاد l'arrondi خاص يجي نيشان مع هاد l'arrondi. نلصق épingle نزيد نفس الشيء من هاد الجهة. دروك راكم ضامنين كل شيء راه لاصق مليح مليح مليح. نروحوا الماشينه. هنا تبعوني غاية واش تروحوا ديروا في الماشينه، تقلعوا منا من هاد الجهة ولا الجهة الاخرى، المهم وحده فيهم. شوفوا هنا راه كاين وحده راهي مطويه وحده راهي هنا، تروحوا من هذيك التحتانيه ديروا 1 سنتيمتر هنا، وهنا ديروا point d'arrêt. كي تجيو هنا ديروا هنا point d'arrêt، كاع هذه ديروها point d'arrêt، وتمشاو 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر. وهنا سيو كيفاش ديروا l'arrondi نيشان. التمرين راكم درتوه، normalement تعرفوا كيفاش ديروا 1 centimètre arrondi من هاد الجهه. كيما هنا راه يبان لي عوج، hop نستفو، خص يجي vraiment كيف كيف، وتكملوا 1 سنتيمتر 1 centimètre partout partout 1 centimètre partout 1 سنتيمتر. من بعد ثاني كي تجيو هنا عاود 1 سنتيمتر، عاود ديروا l'arrondi، عاود كي تجيو هنا point d'arrêt حتى لتحت. كما درنا في ال col الاخر، نجي هنا نخلي غير 2 مليمتر ولا 3 مليمتر على الخياطه ونقص كاع الفائض. من بعد ندور placer les épingles. نجبد هكا مليح مليح مليح. نروح نحدد. ها ولا ال col نحطوه كيما هكذا، وها ولا le vêtement. هذا le vêtement endroit راه en face ليا بهاد الطريقه. ها ولا le vêtement تاعي نجيبه هكا ونجيب هاد le col. لازم هاد الدائرة تاع le col تاع le vêtement تاعي تلصق كامل هنا. Pour ça شنحتاجو bien sûr les repères. غادي نجيب هنا نلصق، ماشي هادي اللي راهي محده، نجيب هادي اللي ماهيش محده هي نلصقها. هذا l'endroit تاع ال col، ونجيب هنا le dos. عندكم تغلطوا، le dos راه فيه زوج قشرات ياك، فيه deux empiècements. غادي تجيبوا ال repère تاع ال milieu تاع ال dos، هادوك الزوج قشرات تاع le dos تحطوهم مع ال repère هذا تاع le col بهاد الطريقه. ومن بعد تروحوا لل repère الزاوج. هذا toujours راني عاد تشوفوا راني شاده col غير قشرة، غير هادي اللي مطويه نخليوها من بعد. غادي نروح لهذا ال repère الزاوج تاع l'épaule اللي راه هنا. Logiquement وين غادي نلصقه؟ غادي نلصقه مع l'épaule. ما عنديش repère هنا، عندي l'épaule هنا هكا، c'est-à-dire الخياطة تاع l'épaule هنا مع الوسط تاع هذا ال repère، وندير épingle. شوفوا من داك c'est une courbe، شوفوا كيفاش تجينا. بصح معليش ما يهمكمش، سرحوها مليح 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 هكا، يجي بالسيف عليه يجي قد قد، parce que اصلا راهم مفصلين كيف كيف، غير من داك des courbes يبان لكم بلي ماهمش قد قد. Voilà، ونجي نكمل قبل le dos، نروح لكتف الزوج نحطو مع ال repère هكا. وهذا الوسط انا ثاني عسوا ريسانكم. هنا عندكم الغلطة اللي ديروها c'est que تحكموا غير قشرة من هذه مع هذا ال col، وهذه تبقى هكا. Non، خاصكم تميزو زوج مع بعض مع الثالثة، زيرو مليح مليح هكا، حطوا épingle. Voilà، ها هو كملنا مع le dos. Donc واش بقى لنا نلصقو هادي مع le devant. Donc ال repère انا الاول تاعي c'est quoi؟ C'est هاد l'extrémité. نجيب l'extrémité تاع la boutonnière هنا، راني نزومي غير باش تشوفوا، مع l'extrémité هنا هكا بهاد الطريقة. وكي نلصق l'épingle راني نلصق غير هنا، مانيش نلصق في الجهة الزوجة تاع ال col، et ainsi de suite. من هنا بشوية نسعفها ونلصق les épingles. هنا غادي يجيوكم des plis، c'est normal، c'est tout à fait normal. غير سعفوا غير بشوية نتوما. المهم اللي وين الفوق، تخيلوا 1 سنتيمتر تاع الفوق ما فيش des plis، après مور 1 سنتيمتر يجيو des plis، tant pis. شفتوا y a des plis، بصح اللي وين غادي نجي نخيط ما غاديش يكون كاين des plis. ونروح نكمل نفس الشيء بالنسبة للجهة الزوجة تاع le devant. ونروح la machine ونبدا. عندكم غير تخيطوا هاد الجهة الزوجة، روحوا هنا 1 سنتيمتر ديروا point d'arrêt وتمشاو تمشاو. هنا عندكم كي يكونوا عندكم des plis évitez وهم، دمروهم soit للرول soit للقدام، المهم تفوتوا هذيك la machine تاعكم. من بعد هما يعاودوا يلزوا وحدهم كيما درت pour la robe à panneaux، راكم شفتوا normalement هكذا on a évité les plis. وروحوا كملوا كامل داير صاير حتى تعاود تجيو هنا عاود ثاني كيف كيف ديروا point d'arrêt. العفسة هنا الله يخليكم، شوفوا هنا كي تجيو ديروا point d'arrêt ما تشدوش هادي، هنا ديروا point d'arrêt هنا نيشان exactement à l'extrémité تاع هنا. نكملوا الخياطة. ها qu'est-ce que ça donne une fois هذا toujours يبقى طالع. هيا هادي فين درنا الخياطة هنا، على بها اكدت معكم ديروا point d'arrêt هنا نيشان مع هادي هكا. Donc maintenant رحت لل repassage بالحديد، واش درت؟ طلعت les marges de couture كامل هكذا الفوق، كامل les marges de couture. ودرك هاد العفسة هنا اللي باش تبين لكم علاش درنا هذاك ال repassage هنا. Donc شوفوا واش يصرى، ديروا هكذا. Alors هنا soit تخليوها هكا، soit تحبوا تنقصوا غير شوية le coin باش ما يجيكمش خشين لداخل. تقدروا شوفوا واش ديروا، تدمروا هكذا bien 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 bien، ومن بعد تهبطوا هادي هكا، ومن بعد une fois تحكموا la bonne position شدوها ب épingle. Voilà. Ensuite, avancez au fur et à mesure. تجبدوا مليح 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 هكا وتلصقوها ب épingle et ainsi de suite. تروحوا ديروا كامل هاد العفسة داير صاير على l'encolure y compris هاد الجهة، لصقوا كيما هكذا. وديروا épingle. ما خصش هنا يجي هكذا خشين ولا plutôt مكمش، خص هنا ثاني يجي مسرح logiquement. اذا la marge de couture اللي طويتوها c'était بصح 1 سنتيمتر درتو وقتكم كي فصلتو ال col، شفتوا علاش j'ai insisté على la précision كي تجيو تفصلوا، ها كلشي يجيكم سوا سوا، كلشي يجيكم قد قد، كلشي يجيكم ساهل في الخدمة. Donc اذا راكم حابين تنجحوا في ال col chemisier، c'est ال patron، c'est الفصاله، c'est les marges de couture يكونوا exactes وما تمشاو غير بالعقل. اذا تقعدوا فيه حتى 10 ايام المهم ديروه parfait. كاينه هنا فكرة راني حابة نفهمها لكم وماذا بيا تفهموني فيها، c'est que شوفوا كي طوينا هنا، شوفوا هاد l'extrémité تاع هاد الثنية اللي كنا دايرينها بال repassage في ال col، شوفوا كي درنا العبار سوا سوا 1 سنتيمتر، شوفوا وين طيح نيشان في الخياطة تاع كي لصقنا en fait هاد الخياطة اللي راهي لداخل، كي لصقنا la chemise مع الجهة الاولى تاع ال col. Donc لازم نتوما كي تروحوا للماشينه دروك غادي تروحوا ديروا une surpiqûre. واش معناتها؟ خياطة تروحوا تحطوا هادي الثانية نيشان مع الخياطة، وتروحوا ديروا خياطة à 2 ملم ولا 3 ملم، pardon، تروحوا ديروا خياطة à 2 ملم ولا 3 ملم منا. Automatiquement هاد الخياطة 2 ملم شوفوا وين غادي تخرج، غادي تخرج نيشان تانيك عاود هنا تخرج 2 ملم في ال devant. Donc غادي تروحوا تمشاو بلا عقل بلا عقل بلا عقل، وتروحوا ديروا خياطة منا 2 ملم هكذا، و en même temps تتمشاو en même temps تفيريفيو بلي هادي le pli راه محطوط نيشان، c'est-à-dire تشوفوا الخياطة محطوط نيشان مع الخياطة وتافونسي petit à petit. كلشي راه عندكم épinglé normalement ما يغمنكمش. سمحوا لي ديال الكاميرا يتبوجي، راني شدتها غير برجليا. Donc شوفوا وين غادي نحط البرة، غادي نحطها هنا 2 ملم parce que غادي ندير هكا ونعاود نجي هنا ثاني ندير surpiqûre. Donc نحط البرة 2 ملم. ندير point d'arrêt غير شوية نكمل. شفتوا انا هذا ال repère، هذا هو ال repère تاعي، راني نبيكي غير هنا حداه ونافونسي غير بالعقل. نحط هنا نفيريفي بلي هادي راهي نيشان مع الخياطة و j'avance. ندمر je crois que دوره بزاف، ندمر هنا باش تجيني هاي لا الخياطة وهاي لا l'extrémité سوا سوا. شوفوا كي وصلت هنا للتالي، ما نروحش حتى كاع au fond fond fond، ندير هكا، نخلي 1 مليمتر من extrémité. ودروك نروح ندير surpiqûre هنا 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 هنا، ونعاود نهود هنا، نتلاقى مع ال point départ تاعي. هنا la courbe. Donc نتوما كي تمرنتو في التمرين تمرنتو على 1 سنتيمتر من l'extrémité ب la courbe، دروك c'est à 2 millimètres، donc c'est un peu plus difficile، بصح تقدروا ديروها، حتى حاجة ما impossible. شفتو كي راني نتمشى غير بالعقل. هادي la dernière touche تاع un col chemise كيما اللي يتباعو، مش كيما اللي يتباعو، كيما يتباعو اللي مخيطين نيشان. Qu'on voit des dégâts في السوق. ونعاود نولي هنا. نوريكم هنا، j'espère يبان. شوفوا الخياطة وين خرجت لي. وها voilà كملت le col. شوفوا كي انا درت خياطة à 2 ملم ولا 1 ملم منا، شوفوا وين غادي طيح لي. Hop طاحت لي ثاني à 2 ملم. ومن بعد كي جيت هنا hop طلعت هنا surpiqûre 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 داير ساير حتى عاود وليت ال point de départ. ها voilà le rendu professionnel net، aucun défaut. هنا نتوما بالك الصعوبة اللي غادي يمكن تطيحوا فيها c'est هنا، c'est كيفاش تشدو هكذا بلا ما يكون كاين des plis. C'est-à-dire les plis معليش يجيو لتحت، بصح كي تكونوا تجيو تخيطوا ما تخليوش les plis يغبنوكم. Ça veut pas dire que يخرجوكم des plis que راكم غالطين، au contraire هو يجي هكذا. هذه يمكن بالك صعوبة، mais le reste تكونوا exacts، تكونوا précises هكذا ال rendu غادي يجيكم professionnel كيما enfin les chemises professionnelles sur le marché. ها voilà le rendu une fois. Alors كاين اللي يحبوا، وكان قبل ما بلاصينا ال col وكان ديروا هنا خياطة ثانيك من هذه الجهة كما تحبوا. انا حبيت ندير خياطة غير هنا. ها voilà le rendu، هنا تجي قفله وهنا يجوا قفل. نلصقوا les manches. ها voilà le dos تاعنا، ها voilà le devant، ها هي la poche، وهما لا les manches. Donc انا كيفاش نختار les manches؟ نروح نشوف ما هي les devants تاعها يجيني هنا، نرفد هادي. شوفوا هذاك ال repère تاع ال devant يجي هنا très bien. وكان نرفد هادي ال repère تاع ال devant automatiquement غادي يجي منها، donc ماشي هادي، donc هادي. من بعد ها voilà devant مع devant، ندير هكا hop باش يجي l'endroit contre l'endroit، ونجيب هاد l'extrémité مع هاد l'extrémité، هاد l'extrémité مع هاد l'extrémité، ومن بعد نلصق le reste. شوفوا كي تجيو تلصقوا هنا le dos، هذا l'empiècement تاع ال dos تاع الفوق، ياك راهم عندنا زوج. عسوا ريسانكم مليح مليح تانيك تشدو غير وحده، لازم تشدوهم زوج، ولازم يكونوا le même niveau، parce que اصلا راهم مفصلين نيشان باش ما يوقعناش هنا من بعد تكراش ولا. Donc نفيريفي مليح بلي راهم même niveau. Donc من هاد الجهة غادي يجوني ثلاث قشرات، la manche وزوج تاع le dos. غير عندنا 1 سنتيمتر في la manche زيادة على l'emmanchure، بصح شوفوا كيفاش هنا وكان نجبدها كاع هكا تجي كبيرة بزاف. بصح شوفوا كيفاش ندير، نسيي ندفن هذيك الزيادة غير هكذا، غير بشوية بشوية je la répartis. يبان لكم بلي كان تجبدو هكا automatiquement راح يبقى لكم زيادة هنا، بصح كي ديروا هكذا hop هذيك 1 سنتيمتر تروح تموت هنا. Voilà une fois كملت نروح الماشينه، نجي هنا ندير point d'arrêt، نتمشى كاع la manche، وكي نجي هنا عاود point d'arrêt. Ensuite كيما من داري ندير point zigzag على l'extrémité ونقص الزيادة، وكيما درت في la robe تاع la robe en velours. رايحين نكملوا la finition spéciale chemise. واش رايحين نديرو؟ هادو les marges de couture اللي درت لهم زيكزاك وقصيتهم، رايحة ندمرهم من جهة la manche. ها هي la manche وها voilà le col. Donc قبل ما نروح لل repassage، واش نروح ندير؟ رايحة ندير une surpiqûre. واش معناتها؟ C'est-à-dire غادي ندمرهم هكذا، نشوف هكذا بيديا، ندمر من جهة la chemise ونروح ندير خياطه. هيا الخياطة اللي تلم la chemise مع la robe، مع le vêtement. واش قلت؟ اللي تلم la manche مع le vêtement. ونروح من هذا الخط ندير 2 ملم وندير surpiqûre باش يجي الزواق يشبه ال col و la poche et cetera. Ça fait un style chemise. هكا ندمر وندير surpiqûre كامل في الخياطه. نشوف ال repère تاعي، ندير point d'arrêt ونشوفو toujours راني ن vérifier بلي les marges de couture راهم جايين لهنا. شوفوا la finition كيفاش تجي، vraiment شابه بزاف، ما نحتاجوش كامل on repasse. وها voilà sur l'envers. شوفوا la finition كيفاش تجي، vraiment شابه بزاف. هادي ça ressemble à une chemise maintenant. ما نحتاجوش كامل on repasse. Donc واش نروحو نديرو؟ نروحو نخيطو les côtés. Et pour ça نجيبها من les manches ونجي هنا تحت les aisselles حتى لتحت كيما مدارين نديرو. C'est la même méthode que j'ai. هنا نروح نلاقي هنا هادي endroit contre endroit. هنا نجيبها كاع هنا، نعاود نجيب هادو تحت les aisselles، هنا تاني ندير épingle ونجيبها طول حتى لهنا. وهنا لازم تاني يجيو قد ها voilà les épingles placées. Alors اكد لكم حاجة مهمة بزاف، لازم les manches يجيو هنا كيف كيف، خاصكم كلشي يجي كيف كيف. خاص هنا تاني الخياطة مع الخياطة، هنا تانيك الطول خاص يجي هنا سوا سوا. Donc تروحوا هنا 1 سنتيمتر، تبداو منا point d'arrêt، تتمشاو تتمشاو تتمشاو. هنا la pince عندكم تخليوها طالعه، لازم تهبطوها. كي تجيو هنا تاني ديروا point d'arrêt باش الخياطة ما تطرطقش هنا. وتانيك هنا كي تجيو l'extrémité point d'arrêt، من بعد ديروا point zigzag كيما مدارين نديروا، قصوا les extrémités الفائض تاع les marges de couture. من بعد نختار جهة، غادي ندورهم هنا من جهة الظهر، ماشي مشكل، تقدروا تدوروهم من جهة le devant. و je repasse مليح مليح les coutures باش هذاكم تشوفوهم. هما هادو ندير هكذا ونحدد voilà. من بعد نعاود نقلب sur l'endroit ونعاود نزيد تحديده واحدة اخرى باش finition، باش la chemise تجينا شابه بزاف. محد le fer à repasser مشعول، je profite وغادي ندير تحديد، نحدد les valeurs تاع l'ourlet. هو l'ourlet ساهل نقدروا نديرو، بصح ال problème وين ça rend la chose شوية صعيبة، ماشي صعيبة mais un peu délicate، هي في هاد les courbes تاع الجناب تاع التحت. Donc واش راح ننصحكم ديروا؟ انا هي هنا خليت 2 centimètres marge de couture، j'aurais pas dû، ننصحكم ديروا غير واحد، mais معليش انا غادي نخليها تجيني شوية طويلة، ماشي problème، طويلة غير ب 1 سنتيمتر. واش رايحة نطوي غير à peine هكذا un demi centimètre، غير un demi centimètre à peine هكا ونحدد. وهذه نجيبها هكذا كامل داير صاير على كامل la base تاع la chemise. رايحة نوري لكم هنا، هذه هي البلاصة الصامته كما يقولوا، c'est chaud. وندور غير بالعقل un demi centimètre ونحدد un demi centimètre ونحدد، باش من بعد كي نجي ندير l'ourlet يجيني ساهل. هنا كي تجي في les courbes سعفوها غير بشوية، c'est normal تخرج لكم هكذا زيادة parce que c'est une courbe، سعفوها غير بالعقل هكا. يجيو شوية تاع les plis c'est normal. المهم هنا تجي مسرحه، والمهم هنا تاني تجي مسرحه. انا mon avis تبداو هنا هكا باش تضمنوا بلي من هاد الجهة رايحة تجيكم مسرحه، وحتى تكملوا ال pli كامل الاول كامل داير ساير تاع la tunique. عاد روحوا عاود la même chose، روحوا عاود طويو. Un ourlet double. عاودوا une deuxième fois وحدوا حتى تغوباسيو مليح مليح مليح، وروحوا الماشينه وديروا un point d'ourlet كيما مدارين نديروه هنا، point d'arrêt مع l'extrémité، غير بالعقل وتمشاو. كي تجيو هنا في les courbes، normalement دوك تجيكم سهله. الصعيب هو ال pli الاول، ديروا هكا وطويو. واذا جاوكم des plis كيما قبيلات، معليش تحدوا هكذا des plis de cette façon. المهم تخليو la courbe مرسومه مليح. Voilà، رانا كملنا المونتاج تاع la chemise. رانا ركبنا les pièces مع بعض. هنا درنا l'empiècement تاع le dos، le col، les poches، les manches، ودرنا l'ourlet. Donc هنا كملنا الجزء الثالث تاع la vidéo، بصح la chemise راهي عاد ماشي كامله. واش باقي يخصها؟ باقي يخصها finition. نزيدو finition في les manches، نديرو la fente ونديرو ال ruban كيما في la photo، و bien sûr نهضروا على les boutons. هادو راني راح نخليهم لكم في فيديو اخر باش نهضر عليهم بالتفصيل، كيفاش ديروا les boutonnières. Donc ان شاء الله هاد la partie عجبتكم، واللي ما شافش les deux premières parties اللي هما ال patron والفصاله، نحطهم لكم هنا ونحطهم لكم تحت en barre d'infos. Donc نتلاقاو في la quatrième partie و la dernière ان شاء الله يا ربي.